ماشي راه يشهي؟ راني عارفه كلكم صايبين طيروا عليه من l'ordinateur، طيروا عليه وتاكلوه. شهيتكم بالصحة خياتي. شوفوا الشيرة نبين ندير لكم قليل من التأديب. انا علاه انا شريرة؟ راني عارفه راكم في قلبكم يا وحده الشريرة هكا يا. ولا اروع يا البنات، خفيف حتى ما تامنوش. صباح الخير ميموزاتي، ازول في اللون. شوفوا درت لكم جو ربيعي اليوم بالورود هكا بالالوان et tout، رانا في الربيع درت لكم جو ربيعي اليوم. حباباتي راني رايحة نتهلا في عشاق الشوكولا اللي يحبوا الشوكولا كيفي ويموتوا عليه. اليوم غادي نقلشكم تقليشه ما صراتش، ندير لكم le gâteau forêt noire، يعني طورطه الغابة السوداء. بالنسبة لطورطه الغابة السوداء نحتاجو la génoise اللي نديروها بنكهه الشوكولا. la génoise يا البنات راني حطيت لكم الوصفة وتشوفوها كيفاش درتها بالتفصيل الممل، وبزاف بنات راهم جربوها وشكروها لي وخرجت لهم يعني ما شاء الله. المهم اللي بغات بالتفصيل كيفاش نديروا la génoise هادي تروح للرابط تاع الوصفة، غادي نحطه لكم اسفل في صندوق الوصف وتشوفها. عندنا دروك في هادي هي نفس المقادير اللي هي 4 حبات بيض. انايا ما غاديش ندير 125 غرام سكر، غادي ندير غير 110 غرام parce que 15 غرام باش نخدم بها le sirop اللي imbiber به le gâteau تاعي. عندنا هنايا من المفروض 125 غرام من الفرينة. انا puisque رايحة نديرها ال goût تاع الشوكولا راني رايحة ندير فقط هنايا راني دايرة 95 غرام فرينه، وهنا راني دايرة 30 غرام نتاع الكاكاو. عندنا بطبيعة الحال ال vanille، وعندنا الخميره والقريصه نتاع الملح باينة. و le moule هذا هو le moule تاع 22 سنتيمتر، راني دهناتو ومغربلاتو، وال four تاعي déjà راح يسخن. الاولى نديرو دوك البيضات تاعنا كاملين لهنا. نديرو السكر، نديرو سكر الفانيلا، ونطلعو حتى يبيض معنا الخليط. والان غادي نخلطو المواد الجافه مع بعض. نديرو هنايا هذاك le cacao، نزيدو ديك الملعقه الصغيرة نتاع الخميره وهذيك القريصه نتاع الملح، نخلطهم هكذا مع بعض شوية. نحكمو الخليط نتاعنا ونديرو فيه هذا الخليط. دروك نبداو نقلبو فيه بغير هكذا بشوية برفق من تحت للفوق. نشدو le moule تاعنا ونفرغو فيه هذا الخليط اللي رانا déjà وجدناه. هذا l'astuce اللي déjà وريته لكم تاع مسكين ترتخوه حتى يشبع، تخلصوا فيه العيان. نروح نديره دروك في الكوشة يطيب على درجه حرارة متوسطه، ومن بعد نشوفوا دوك من بعديها نوجدوا التزيين نتاعنا. Bon البنات ما غاديش تنخلعوا هاد les gâteaux، هاد الصوالح تاع les tartes ما يبقاش يخلعوكم، حاجة mais vraiment simple تاع بصح. Donc غادي دروك واش نديرو، on va déguiser la fraise نتاعنا. هاد la fraise تاعنا ونغطسوها حتى للنص في هذيك الشوكولا. Et voilà بعد ما نشفوا معانا هادو، درت شوية شوكولا سوداء هنايا وغادي ندير فقط خطوط هكذا. Bon voilà بعد ما زينتهم حطيتهم على جيه حتى نستعملهم في la décoration. ودروك ذوبت الشوكولا تاعي السوداء هيالا باش نخدمو بهم les copeaux de chocolat. نسيي نبسطها هكذا. Voilà يا البنات بعد ما ديك الشوكولا تاعنا تبرد نخدمو دروك les copeaux de chocolat. نشدو موس يكون قاطع كيما هكذا ونشدو منو من في les côtés ونبداو légèrement نديرو هكذا. Bon يا البنات شوفوا ان نكمل بهذه الطريقة باش نصنع هاد اللي كيما هكذا يجي يشوفوا لفائف تاع الشوكولا هادو كيما نتاع الخشب. Regardez، نكمل هادو. Bon، هادو اللي كانوا مع الشافه يتخرطوا لي يجوني هكذا. Bon، معليش، c'est pas grave، تاني دو نزينو بيهم. Voilà، بعد ما la génoise نتاعي بردت لي تماما غادي نقسمها على ثلاث طبقات. Voilà، شوفوا مليح واش راني ندير يا البنات. نحدد السمك بالسكين هكذا مثلا. Voilà، شوفوا السكين كيفاش ندخله، يعني ما ندخلهش كامل. من بعد نحكم الخيط ونديرو لداخل في وسط هذيك الشقة اللي صنعتها، ندخلو هكذا تشوفوا، ونجي لهنا نعقد وندخل هذا هنا وندير هكذا نسيي باش نزير العقدة نتاعي. Voilà، et voilà، ونجبدو. وهم لا شوفوا راهم عندنا ثلاث طبقات متساويين. ودروك حباباتي غادي نوجدو un sirop. Le sirop نديرو فيه 100 غرام من السكر، 200 مليلتر من الماء، وباغيه ندير معاه عطر الكراميل، ونحطو كلش مع بعض في كاسرونه. Voilà، ونديره يغلي حتى يوجد le sirop تاعي باش عادك نديرلو عطر الكراميل. Voilà، وها هو le sirop تاعي البنات بعد ما غلالي ها voilà. ودروك نزيدلو عطر الكراميل. ودروك يا البنات نحضروا كريمة الشانتيي. شوفوا انا هادوك ديرتهم في المجمد، جبدتهم من المجمد. ودروك ندير la chantilly تاعي العبار، راكم عارفين عندنا عبر تاع حليب وعبر نتاع بودره الشانتيي. ونبداو نطلعو في la chantilly تاعنا. ودروك نبداو le montage تاع le gâteau تاعنا. نشدو هاد le carton ولا اي كرتونة تشديها تقصيها وتغلفيها بال papier aluminium. نديرو غير شوية هكذا نتاع الكريمة هنا هكذا un tas باش نثبتو le gâteau تاعنا. هادي نحطوها لهنا. انا غادي نستعمل هاد le cercle يا البنات باش تجيني الشكل تاعي شباب. نزير عليه le cercle كما راكم تشوفوا. نديرو دروك كمية من الكريمة. انا راه عندي شوية نتاع la framboise باغي نديرها، وانتوما يعني ما عندكمش ماشي مشكل، هذا ماشي حاجة يعني ضرورية. لكن كاينه حاجة نخبرها لكم، la vraie forêt noire يديروا فيها ال cerise، يديروا فيها الكرز. Nein, wirklich alles gut. Voilà. درنا هادي. Je vais l'imbiber. Ich verstehe dich richtig schlecht. Euer Telefon ist ja mal richtig heiß, oder? ودروك نزيدو ما تبقى من الكريمة. ودروك نحطو هذه الاخيرة، mais نحطها هكذا مقلوبة، يعني ما نحطهاش على الوجه تاعها. Bon، انا هذه غادي نوخرها دروك بجهة نخليها، ون préparer الكريمة اللي باش نغطي بها كامل الطورطه نتاعي. Bon البنات، هذيك crème chantilly واحدة اخرى راني حنحضرها على خاطر ما فيهاش السكر. هذه كانت طلبت مني واحد الاخت مشتركة عايشه في المانيا منين نشري la crème chantilly تاع البودره. هذه هي اختي، نشريها من المحلات التركية. شوفي هو هذا الاسم نتاعها، تقدري ديري capture d'écran. وهي لي وفيها 150 غرام، فيها زوج تاع les paquets، كل paquet فيه 75 غرام. Voilà، هذه هي، وتجي ما فيهاش السكر، يعني تجي ساده. ونفس الشيء بالنسبة لهذه نديرو كيف كيف هكذا عبر بعبر. بعد ما قلعت لها هذاك الواسمو ندير هكذا. نبداو دروك نديرو لها الشوكولا كامل على الحواف. نرفدو les gâteaux تاعنا هكذا voilà، ونبدا نديرلو في الشوكولا ونشد هذيك la chantilly غادي نزيد ليها النوتيلا. نحط هذيك الكريمة اللي تحصلت عليها هنا في وسط la poche à douille تاعي. Sieht lecker aus, aber viel Kalorien. Sehr geil aus. Sehr lecker aus. Ja. Voilà. Da steht, du hast bald keinen Speicherplatz mehr. Ja, ich weiß. Aber was kann ich machen? Ich muss eine neue Speicherkarte kaufen. Okay, هنا نديرو des rosaces كاع tout autour. يعني des rosaces يكونوا شوية كبار. Voilà. Schön, ja? Alors, donc هاد les copeaux de chocolat نديروهم لهنا في الوسط. نزينو بهادو. رشه خفيفة نتاع sucre glace فوق هادوك les copeaux de chocolat هكذا. Ich spreche auch Arabisch. الان حبيباتي ها هي لا الطورطه اللي درتها لكم اليوم، طورطه الغابة السوداء كيف ما راكم تشوفوا فيها في شكلها النهائي. Regardez كيفاش تجي دايرة بشكل جميل وانيق. بصح ما خبرتكمش حتى هي لا المناسبة اللي درت فيها هذه الطورطه. المناسبة اللي درت فيها هذه الطورطه يا بنات هي fertig Nummer 6 بغاش تشعل auf. Will nicht laufen. Ich wollte das machen. Okay, so. Und fertig. المناسبة هي أنه اليوم العيد الميلاد تاعي. اليوم j'ai fait 46 ans. اليوم درت 46 سنة. وماذا بكم يا البنات باركوا لي في التعليقات، واللي دخلت جديدة ال cadeau d'anniversaire تاعي هو t'abonner في la chaîne. حتى الفيديو قادم إن شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء.